السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، دمتم بألف خير. قصتنا اليوم عن امرأة اسمها ليلى، كانت تعيش مع زوجها، وكان زوجها رجل طيب، كان اسمه وائل، وكان موفر لها كل شيء. وبعد مرور فترة وائل خرج بالسيارة وفعل حادث واختل، وكان في عربية يمشي، وجلست معه فترة بسيطة حتى جلس فوق العربية، وقالت لزوجها: ليلى، أني انتهيت عندما شفتك فوق العربية ولن تقدر تعتني بي. قالت لزوجها وائل: كيف أنت تريد تعتني بي وأنت معوق؟ وقالت لزوجها ليلى: لم تكن كيف ما كنت قبل الحادث، أنت الحين عاجز عن الحركة. وكانت ليلى قبل الحادث زوجها وائل هو بالتأكيد أنه وائل هو أنقذها من الحادث الذي كان سيخبطها في السيارة، وهو حماها بنفسه وعانى منها حتى اليوم تريد أن تتركه، وهو ضحى بنفسه على ميد هي. وكان هو لم يقع به أي شيء، هو أنقذ زوجته ليلى من الحادث، وهو الذي أنقذها، واليوم تريد تتركه. وقالت زوجها: لم أطلب أن تقفز أمام السيارة، أنت الذي قفزت بدون علمي. وقال: أنا أعلم، بس أنا أنقذتك من الحادث الذي كان سيصير بك. وقال لها: أحتاج لبعض الوقت لكي أتحسن. وقال وائل لزوجته: سأعود إن شاء الله بإذن الله للمشي قريبا. وقالت لزوجها: لم يحدث أن تستطيع أن تمشي مرة أخرى. كسرت قلبه. هذا جزاء إنقاذه زوجته. وقالت لزوجها: لقد أنهيت أجمل أيام حياتي بشخص عاجز. وقالت: إنني لأجل أن أنا عاجز وأنا أنقذتك، هذا جزاء الإحسان. يصلكم كل جديد، اضغط لايك والاشتراك بالقناة.